التشغيلات الفوسفاتية. احنا كنا نأمل أن حركة واحدة لربما كانت كافية لإثارة انتباه المسؤولين من أجل الالتفاف حول العديد من القضايا، لكن أعتقد أن بعضهم ما وضعش القضايا الاجتماعية كعنصر أساسي في كل التحولات اللي كتمر منها الفوسفات. هما تيتكلموا على موجات ديال التحول ديال المجمع، ولكن هناك موجات أخرى لا أحد يمكن أن يدرك ماذا يمكن أن تغير داخل القطاع. فكانت الحركة الاحتجاجية الأولى بحمل الشارة السوداء احتجاجا على ارتفاع حوادث الشغل المميتة داخل القطاع، وذكرناهم بأنه اللبنة الأساسية ديال تأسيس حركة نقابية داخل القطاع كانت نتيجة وفيات عمال منجمين هنا في مناجم فريبكا إبان الاستعمار. إذا احنا لا بد أن نكون أوفياء لكل الذين أسسوا العمل النقابي، ونكون على العهد بما خاضوه من نضالات باش تكون حركة نقابية أصيلة، وباش تكون طبقة عاملة عندها وضع اجتماعي وظروف عمل اللي تسهل على أنها تأدي دورها ليس الفوسفاتي ولكن دورها الوطني. لكن للأسف أمام ارتفاع المهول، لأن هناك ظاهرة أعتقد أنه لم يسبق أنه على الأقل في السنوات الأخيرة أقل من نصف سنة نتجاوزوا 10 حوادث مميتة. وأنا قلتها في الجديدة، أهم حق من الحقوق الكونية هو الحق في الحياة. إذا مفروض والذي يؤمن السلامة ديال العمال هي الإدارة، لكن هي لا تنتبه العديد من التقارير ديال إخواننا منادي بحفظ الصحة والسلامة اللي في كل مناسبة وبالرجوع إلى تقاريرهم كان بالإمكان، رغم أنه الوفاة أو الموت لا أحد يمكن أن يدركه في أي زمان وفي أي مكان، لكن كان بإمكان تفادي بعض الحوادث لو تم الاستماع وتم الاطلاع وتم تفعيل كل القرارات ديال إخواننا منادي بحفظ الصحة والسلامة. اليوم بدل الانتباه إلى ما يقع من حوادث شغل، وبدل الانتباه إلى ما تعرفه بعض الملفات من تعطيل ممنهج، وأنا نرجع للفريبكا والجهات فريبكا من سكن ومن تندروس فليبسي ومن تغطية صحية وغيرها، هناك انتباه علاش السيديتي دير حركات احتجاجية. حنا اللي عندنا القلق، حنا اللي نترجم انتظارات وقلق الشغيلة في الصحة. فإذا بانتباه بدل أن يكون في هذا الاتجاه لتصحيح الأخطاء ديالهم، هناك اتجاه لماذا الاحتجاج. احنا غنجاوبوا لا بد من توضيح بعض القضايا، لأن بعضهم ربما مبرونشي مع المهرجانات، من مهرجان إلى مهرجان. احنا انطلاقا من مبادئنا الكونفدرالية سنظل إلى جانب الشغيل، ما عندنا لا مهرجان ولا صيف ولا عطل، حيثما فرضت علينا الضرورة باش نتخذوا مواقف وقرارات سنتخذها. واليوم هذه وقفات احتجاجية وتضامنية، احتجاجية وأكد عليها رمزية، لأنه لم نعمل على مس أداة الإنتاج. احنا قلنا حركة الاحتجاج واللي شملت جميع المراكز الفوسفاتية، إخوانكم في كل المراكز، وكان اللي بهم اتصال قبل قليل، كل المراكز كانت في وقفة مسؤولة لإثارة الانتباه. إذا هذه المسألة ديال خطوة تبع خطوة، إذا لم نجد أمامنا مسؤولون يلتقطون الإشارات ديال العمال، ماشي النقابة ديال العمال، ويصارعوا باش يحلوا المشاكل
ويصارعوا باش يوجدوا حلول لهذه المعاناة. ما نبقاوش واقفين عند المسألة الرمزية، غنكونوا مضطرين لاتخاذ قرارات أكبر. حتى واحد ما هو واش حنا ما عندنا ما ندار زعما كعمال وكمناضلين باش نكونوا واقفين اليوم في جميع المراكز الفوسفاتية احتجاجا، ولكن هناك ضرورة تفرض علينا، لا يهمنا الآخر، تفرض علينا أن نتحمل مسؤوليتنا. بعضهم أنا قلت لكم مقلق وقال بالحرف هذا العمل لربما كيشوش ولا كيعطي صورة سيئة على المجمع. لا بد ما نتكلموا شكون اللي كيعطي صورة سيئة على المجمع الشريف الفوسفات؟ واش هي الطبقة العاملة التي تنتج الخيرات في ظروف صعبة؟ واش هي النقابات التي حاضرة ومدافعة على المؤسسة؟ ولم تمر مناسبة من المناسبات كانت النقابة لها دورها الوطني في الدفاع عن الفوسفات وعن الثروة الفوسفاتية باش ما تتمش خوصصتها وباش ما يتموش بعض اللوبيات ينقضوا عليها كما فعلوا في قطاعات أخرى. إذا حنا كنعطيو صورة على الفوسفات، صورة إيجابية، والآخر كيف يتصرف. ما معنى أنه حوادث الشغل مميتة داخل القطاع والإدارة العامة ماشي هنا، ماشي هي اللي كتعطي صورة سيئة؟ ما معنى أن هناك مشاريع ما بين دفتر التحملات وما بين لا ريسبسيون ما كاينش المطابقة وكاين تعطيل ديال الإنتاج؟ أليس هذه هي الإساءة؟ اليوم حنا قلنا ما عندناش الإنتاج، ماشي هذا درس بليغ في قيمة العمل النقابي وفي قيمة العمال الفوسفاتيين. الذي يسيء إلى المجمع هو اللي كيعطي صفقات بجبوها، الذي يسيء إلى المجمع واللي ما عجبهاش ومقلق هو الذي يسيء إلى الطبقة العاملة الفوسفاتية. إلا كاين شي واحد، حنا لا نقصد حسن، ما موجهينش حركتنا الاحتجاجية لأي كان، ولكن اللي حاس بها مجهله هو الذي يسيء إلى الفوسفاتيين ويسيء إلى المجمع الشريف الفوسفات ويسيء إلى الوطن، هو اللي خصو يراجع حساباته. مثل ما يقع في البلاد، الذي يسيء إلى المغرب هو رجوع ظاهرة الاعتقاد السياسي، هو المس بالحريات، هو أنه الحكومة ورئيسها تضربوا المكتسبات. وأنتم شفتوا بالأمس موقفه من التقاعد وقبله موقفه من القانون الأساسي للوظيفة العمومية وغيرها من القضايا. هم الذين، هاد الحاكمون هم الذين يسيئون إلى المغرب، ما هياش الفاعلين والقوى الحية، الفاعلين الاجتماعيين والقوى الحية ديال البلاد. إذن هذه مسألة باش يكون فيها وضوح. مسألة ثانية، يقال بعض المسؤولين ايوا عطينا وعطينا وعطينا، العطي الله اولا، عطينا الكثير وما كاينش من جهتنا كفوسفاتيين ما كاينش الاعتراف. حنا نذكروا بعضهم، اولا لم يكن بامكان اي كان ان يقوم بتحول عميق داخل اي مؤسسه بدون الملف الاجتماعي. ما كانش اشياء كثيره اللي وقعت داخل القطاع لم يكن بامكانها ان تقع الا بمعالجه التراكمات الاجتماعيه. اذا كانت ضروره، مثل ما قبل 96 عندما اراد الراحل الحسن الثاني ان يهيئ انتقال، لم يكن ممكنا اي اصلاح بدون الجانب الاجتماعي، وكان اتفاق فاتح غشت اللي كانت فيه المعالجه الاجتماعيه. اذا الملف الاجتماعي هو الاولويه. حتى واحد ما عطانا شي حاجه، هذه داخله في الاستراتيجيه. المساله الثانيه هو نضالنا، حتى واحد ما يبخص العمل النضالي ديال الطبقه العامله. الطبقه العامله خدات معارك، حتى واحد ما صدق علينا شي حاجه. معاركنا واحتجاجاتنا ومفاوضاتنا هي اللي جابت المكاسب. وحنا هنا في فريق كاع اتذكر
في فبراير 99 لما مراد الشريف كان زاد واحد 5% في يناير. وفي المؤتمر الاستثنائي ديال النقابه الوطنيه المفصات اللي انعقد هنا قلنا لا نريد صدقه من اي كان، نريد ولو درهم واحد بالمفاوضه. وانطلقت المفاوضه من 2005 الى اليوم وكانت مكتسبات. اذا حتى واحد ما عطانا شي حاجه نتيجه، بل كل المؤشرات كانت تفرض ان يكون هناك تحسن ديال الوضع الاجتماعي والمهني ديال الشغيله الفوسفاتيه، لانها صنعت لحظه ما هوش واحد اللي كيصنع. هناك اكثر من 18,000 فوسفاتي ينتجون في الكيماويات وفي المناجم. هادو هما اللي عطاو نتائج ايجابيه للمجمع الشري فوسفات، واللي خلى رقم المعاملات يتحسن، واللي خلى انه لا بد ان يكون هناك انعكاس على الشغيله الفوسفاتيه. اذا حتى واحد ما عطانا شي حاجه. ورغم ذلك كلمه حق لا بد ما نقولوها. اشياء ملفات كثيره طرحناها، وكان التجاوب ديال الرئيس المدير العام بما فيها الترسيم ديال عمال الناس ديال الاخوان ديالنا في السميسي، بما فيها الترقيه ديال 10 سنوات، بما فيها الرفع ديال بعض المسائل الاجراءات المرتبطه بالسكن، بما فيها قضايا اخرى الرفع ديال الجانب الاجتماعي. هذه قضايا اللي كان فيها تجاوب ديال رئيس المدير العام. لكن هناك من يشوش، اللي كيشوش اليوم واللي باغي يخلق وضع استثنائي داخل القطاع، هو اللي يحاول انه يمس بالتغطيه ديالنا الصحيه. لو لم نتدخل كعمال وككونفدراليه ديمقراطيه الشغل وبالاضراب ديالكم الناجح ديال خريبكا، ما كان للرئيس المدير العام ان يتدخل، وما كان لبعض الامور ان تصحح، رغم انه اليوم ما زال هناك وضع غير سليم في المعالجه ديال التغطيه الصحيه. ولا بد ان هذه النقطه هذه ديال التغطيه الصحيه ان باش نكونوا مستعدين لكل الذين يحاولون باش يديوها لشي اتجاه الغير سليم، سنكون في الموعد. كذلك الذين يشوشون هم اللي اليوم اصوات كثيره خصنا نتجهوا للسيدتي صناع الملفات واللي كيفبركوا الاخبار وكترفع تقارير غير مسؤوله، واللي كيحاولوا يصنعوا خرائط ديال النقابات داخل القطاع. تنقول لهم راه ما هذا الاتجاه هذا ما نجحش من قبل وما ينجحش في المستقبل. اللي عديدهم هو المعقول، اللي عيدهم هو انكم تلتفوا على المشاكل المعقوله والموضوعيه. احتجاجنا شرعي واحتجاجنا موضوعي، ما حناش عكس البعض عاوتاني ديال حنا شفنا بعض اليوم ما ينشر. كيف يعقل انه كيف يمكن انه لاي طرف ما يتهش لما توقع حادثه شغل مميته؟ يعني ما عندناش ضمير، ما عندناش مبادئ. بدا يتجه الينا جميعا وحنا نترفع باش نردوا على البعض، باش يعطي تصورات غير صحيحه اللي ما قادرش يمارس حقه في الدفاع عن الشغيله. على الاقل يصمت ويخلي الشغيله الفوسفاتيه انها تؤدي دورها النضالي. احنا سنواصل المعركه اذا لم يتم التعامل مع الملفات المطروحه، ويمكن نركزها. اساسا هناك مفاوضه اللي غتبدا طرح بتقديم الملف الطلبي يوم 24 من هذا الشهر، واللي نتمنى كما قلنا سابقا ان الرئيس المدير العام ياخذ بعين الاعتبار المطالب ديال الفوسفاتيين. من جانب اخر هناك مطالب اللي فيها التزامات. اخوان ديالنا ديال السطري، اخوان ديالنا المشتغلين في اطار اوسيبي سكيلز، وهذا كنقولها ونكررها، هذا مطلب حنا تبنيناه لا غير مرتبط بالانتخابات. اصوات اللي كترتفع تتقول هذه الحركه الاحتجاجيه هي انتخابيه، وانا جاوبتهم في جديده وكنكررها. الانتخابات لحظه ديال المحاسبه وديال المساءله، اللحظه اللي غنتقدموا فيها في حينها. حنا مازالين بعاد، حنا اليوم مرتبطين
بالهموم والقضايا ديال الشغيله الفوسفاتيه، وحيث ما كان هناك ظلم اجتماعي، عاد تكلم الكونفدراليه الديمقراطيه الشغل، حيث كان هناك تراجع او تماطل في ملفات مثل السكن، غير مقبول انه مدينه فريبكا، جهه فريبكا بالحجم التاريخي ديالها وبالحجم ديال عدد العاملين بها وبالحجم ديال الاراضي اللي فيها، انه يكون فيها اشكال ديال السكن ويكون فيها تماطل ديال السكن. هذه من القضايا اللي غير مقبوله، وهذا الشيء قلناه في العديد من الاجتماعات ديال لجنه السكن وطرحوه الاخوان ديالنا في مدينه فريبكا، وما يمكنش نبقاو الى ما لا نهايه كنتسناو المعالجه ديال الملفات المطروحه ديال السكن. اخواننا العمال ديال اوسيبي سكيلز لهم كامل الاختيار، حنا الملفات اللي مطروحه في الساحه سنناضل من اجلها. قبل ما تبدا الحركات الاحتجاجيه ديالهم كنا سباقين وطرحنا الملف ديالهم وضغطنا على الاداره انه في 2014 خص التسويه النهائيه ديال الترسيم ديالو، وماشي الترسيم كما كان يصور له البعض بانه في اطار عقد. قلنا الترسيم ديالهم بحالنا بحالهم ستاتيتار، يكون عندهم نفس الحقوق ونفس الاوضاع اللي عند الفوسفاتيين، والتزمت الاداره وعنتبروهم. هما لهم كامل الاختيار، في الوقت اللي غيكون عندهم اختيار يختاروا ما يشاءون باش يحسوا اطاراتهم ولا يمشيو للنقابات اللي اختاروا. حنا سنحترم كل الفئات ديال الشغيله الفوسفاتيه وسنحترم كل النقابات، لان ما باغيينش نردوا على اين كان. حنا دعاة الوحده النقابيه، حنا دعاة انه كل الملفات تكون فيها نقابات موحده باش نمشيو للامام نعالجوا كل القضايا، لكن كل واحد عنده اختيار، كل واحد عنده منهجيه ديال الاشتغال. حنا سنظل لاصقين مع شغيلتنا مدافعين عن قضاياها، واذا فرض علينا مره اخرى معركه في الصيف عاد تاخذوها. المجلس الوطني الكونفدراليه الديمقراطيه الشغل سينعقد غدا، والمجالس الوطنيه ديال 3 المركزيات ستنعقد في نفس اليوم في اطار التنسيق اللي كاين ما بيننا وما بين الاتحاد المغربي للشغل والفيدراليه. واذا ما وانتم الى اطلعتوا على البيان ديال المكتب التنفيذي في كل وضوح، لن نقبل برئيس حكومه يضع كل مجتمع في دائره الفساد ويعتبر نفسه هو الاصلاح. لن نقبل برئيس حكومه يجهز على كل المكتسبات الاجتماعيه. لن نقبل برئيس حكومه باش يضرب طبقه الوضع الاجتماعي ويضرب القدره الشرائيه ديال الطبقه المتوسطه وديال عموم المستضعفين. الكونفدراليه الديمقراطيه الشغل عاد تحمل مسؤوليتها، وعكس ما يقال حنا نوهنا لما اتخذت المبادره ديال الحفاظ على الاستثمارات داخل القطاع رغم انه كانت ازمه، عكس رئيس الحكومه اللي تخلى على اكثر من 15 مليار ديال الدرهم ديال الاستثمارات. اذا هناك منطق حكومي ومنطق اداري نقدر الاشياء، حيث ما كان هناك انصاف سنقولها بصوت عالي، وحيث ما كانت هناك اختلالات سنواجهها. ظاهره المناوله للتوضيح ايضا، البعض حاول يروج باننا احنا باغيين ناكلوا الارزاق ديال عباد الله. باش هذه المناوله يتم السكوت عليها. ظاهره المناوله اخذت منحى خطير داخل القطاع، لانه خلقت الهشاشه. لن نقبل بعمال يشتغلون داخل الاوراش ديالنا في اطار شركات وما يكونش عندهم الحق في الحد الادنى، الحد الادنى ديال الشغل، بما فيهم الحد الادنى الاجر، بما فيهم التغطيه الصحيه، بما فيهم التقاعد، بما فيهم مجال حفظ الصحه والسلامه. غير مقبول ان هناك شركات تستفيد من صفقات ولا تخالف القانون الاجتماعي. هذا هو اللي كنحتجوا عليه. حنا باغيين اوضاع ديال هاد التشغيلات تكون اوضاع مستقره وتكون اوضاع اجتماعيه فيها الكرامه الانسانيه، ما هواش فيها استعباد وفيها الناس تخدم 16 ساعه وفيها الناس ما تخلصش حتى الاجر الحد الادنى للاجر. هذه اشياء ما يمكنش نقبلوها، ومن يتحمل المسؤوليه هي الاداره العامه ليس اولئك الشركات. الشركات يستفيدون، وانا صورتهم بحال واحد الطير في لما كانت الهمزه كياكلها ويطير لجهه اخرى. حنا بغينا شركات مواطنه
تعطيها الصفقات وتقوم بالعمل ديالها في اطار احترام لقانون الشغل، تخلق فرص ديال الشغل قاره وتستثمر جزء من الارباح ديالها في المنطقه. ما يمكنش ان الارباح تمشي للمركز وتبقى المناطق الفوسفاطيه بدون ارباح ديال هذه الشركات في الوقت اللي خدات صفقات من هنا. اذا هذا هو الوضوح اللي في جانب المناوله. وهناك جزء من الفساد راه قلناه وننبه اليه مره اخرى، لانه الفساد راه ماشي كاين في الفوسفات، وانا ذكرتها جديده ونأكد عليها. نسبه الفساد في المغرب زادت ب 15%، هذا تقارير رسميه، وانه الفساد موجود في جميع القطاعات بدون استثناء. اذا هذاك رئيس الحكومه اللي جاي رافع شعار ديال الفساد يمشي يحارب الفساد بدل ان يحارب الطبقه العامله ويحارب المأجورين ويحارب المستضعفين. اذا هذا الجانب هذا حتى هو سنظل حاضرين. خاص تكون الشفافيه، خاص المقاولات الوطنيه اللي كتحترم نفسها هي اللي تاخذ الصفقات.